دي رشا هانم وعيال اهو. طباش نازل اهو، نزل له رشا هانم. اهلا، شرفتونا انستون. والله مش عارف من غيركم كنا هنعمل ايه. اهو مفيش بقى اللي كده طول الفيديو. احنا نمسح المدخل، البشوات يطلعوا. دي الأوضة بتاعتهم اهي، ورا السرير. نعمل ايه فيكم بقى ان شاء الله؟ قولوا لي نعمل ايه بقى.